سلام، معكم حياة. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس وتكونوا في احسن الاحوال يا رب العالمين. مرحبا بكم البنات في فيديو جديدة، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. حبوباتي بداو لنا la vidéo ب j'aime او commentaire حلوة كيما نتوما اذا عجبتكم la vidéo طبعا. واللي اول مرة تشوف القناة نقولك حبيبتي مرحبا بك، شرفتيني. يلا حبوباتي صليوا على النبي ونبداو la vidéo مع بعضنا. شوفوا بديت لكم la vidéo من الكوزينة. خدمة الكوزينة يا البنات سبحان الله يعني ما تخلصش، قد ما تدخلي فيها لعاد تخرجي منها. كما شفتوا بديت لكم بالقضيان حبوباتي. انا كي نشوف القضيان نحب نبدا به هو الاول، ما ندير والو يا البنات، نبدا به هو الاول. نروح نشوف الفريجيدار واش فيه واش ما فيهش، نجبد الخضرة القديمة اذا عندي نبدا بها وسما نطيب بها هي الاولى ونبدا نفرز. اذا عندكم كاش حاجة صايحه في الفريجيدار من الاحسن انكم تجبدوا الحوايج كامل، تمسحوه تنقيوه، يعني تعطروه، من بعد تعاودي تلوحي الخضرة تاعك. شوفوا البنات انا الخضرة دائما نحب نمسحها، ولا شوفوا كنت وقت نغسلها surtout في وقت الكورونا، mais دركا عدت نحط هكا شيفونه ولا كتانه ندير فيها الخل ونمسح الخضرة تاعي كامل. البنات لازم تنفضوا الخضرة تاعكم، ما نعرف parce que جاية من السوق قادرة تكونوا فيها حشرات، قادر يعني ما كان لها تروحي تلوحي ال sachet directement في الفريجيدار، والله ما هي خدمة بيناتنا البنات. donc كيما شفتوا انايا نحي لهم هكا نقيها، يعني ما نحي لهمش هذيك الورقة اللي تكون من الفوق بزاف هكا باش ما يفسدوليش، ونديرهم في ساشيات كيما راكم تشوفوا. تحبوا الساشيات هذو، تحبوا ال film alimentaire هذاك كيما بغيتو. كيما شفتوا نديرهم هنايا في الساشيات، من بعد ننظمهم نردهم في البايت تاعهم ونحطهم في الفريجيدار، ويكون الفريجيدار تاعي نظيف ونقي وماهوش مخرب يعني منظم. هنايا ثاني نفس الشيء البروكلو البنات، حنايا نقولوا له البروكلو. درت واحد المرة فيديو تاع البروكلو وقالت لي وحده ماهوش البروكلو شوفلور، على بالي حبيبتي، mais حنايا الله غالب كبرنا نقولوا له البروكلو، نقعد نقولوا له البروكلو ما يهمش. donc نحيت له حتى هو هذيك الورقة البنات. شوفوا قادر هذيك الورقة هي اللي يكون يتخبى لكم فيها الحشرات حاشاكم ولا صافي، لازم تنحيوها وتخبيه في الفريجيدار تاعك هكا تضمني ما يكون فيه والو، وكي تحبي تستعمليه normal. كملت الخضرة تاعي هنايا كامل حبيباتي، رديتها في الفريجيدار مسحته. هذو من اهم الاشياء اللي تخلينا الفريجيدار تاعنا ولا المطبخ تاعنا يكون نظيف، اللي هي التنظيم البنات. كي تنظموا رواحكم والله كلش يقعد لكم نظيف. اكيد هي الكوزينة يعني سبحان الله قد ما تنظفي دايما تعاود تتخرب، mais معليش حنايا نحاولوا انه دايما تكون حالتنا نظيفة ونحاولوا ننظموا، قد ما ننظموا قد ما تكون الحالة نقية ان شاء الله. من بعد حبوباتي قلت لكم بديت بالخضره ورحت هنايا نغسل الماعن. الماعن ثاني ما يخلصوش يا البنات، قد ما نغسلوا سبحان الله تقول يولدوا. البنات قلت لكم باش تقعد دارنا نظيفة لازم مين ذاك تطلعي على اسمها، تطلعي على دارك واش فيها واش ما فيهاش، ماشي تقعدي غير تسيقي الارض وانتي الخزانة مخربه، les placards تاعك ماهمش منظمين، حاشاكم تحت الفريجيدار ماهوش منقي. surtout يا البنات شتو الفريجيدار لازم مين ذاك تجبدوه، وكاينه واحد الباطه في الفريجيدار من اللورا يقطر فيها الماء. هذيك البنات ساعات اخرين يقول لك ما فهمتش منين جاتني الريحة في الكوزينة، هذوك اصلا راهم يديروا الريحة يا البنات. لازم من ذاك تجبديها تغسليها، ديري فيها شوية جافيل وترديها هكا تقعد لك نقية، يعني ماشي تقعد بالعوام ما تنحيهاش ومن بعد تقولي منين جاتني الريحة. حاشاكم ثاني تحت l'évier لازم من ذاك تجبدي تعطري، اسمها تنقية اذا صح لك الماء. خشتو البنات presque l'évier تاعنا دائما ساعات يقطر لنا قطرات لتحت وين نحطوا les produits وكلش، donc لازم من ذاك تنحي تمسحي وديري معطر ثم هكا يقعد لك نظيف. وهكا يعني كل مرة ديري coin، ساعات ديري الدوش، ساعات ديري الكوزينة، ساعة الصالون، ساعة la chambre تاعك، مين ذاك ديري بلاصة هكا تلقاي روحك وتقعد الحالة نقية. و surtout كيما الناس اللي كيما انايا كي تكون الحالة مخربه ما نكونش مرتاحة، نزيد نقلق ونكون منرفيه نهار complet، mais كي نشوف الحالة نقية اكيد راح نكون ça va. هدرت بزاف على بالي معليش. قلت لكم حبوباتي هنايا غسلت الماعن خلصتهم، من بعد. حبيت عفوا نعطر l'évier تاعي. راح ندير هذا déboucheur البنات. شوفوا هذا هايل يا البنات، عندي عوام وانا نستعمله، même في دارنا كنت نستعمله، يهبل. شوفوا ما تنحي التويوات تاعك سما باش تعقميهم ولا تعطريهم ولا باش تنقيهم، غير هذا وينقي لك bien. شوفوا ديروا كمية معينة هنايا في حاشاكم في les regards هذو تاع l'évier، وتحطي غير شوية تاع الماء. من بعد البنات تخليوه واحد نص ساعة ولا ربع ساعة تكفي، انا نحب نخليه نص ساعة باش ما نكذبش عليكم. من بعد البنات لازم تجيبوا الماء يغلي كيما راكم تشوفوا، الماء يغلي وتصبي فيه هكا باش كش ما كان حاجة كامل تهبط والتويوات تاعكم ينضافوا وما يبقى فيهم والو. voilà كيما راكم تشوفوا، ويدير لكم ريحه مليحة. هاد العملية البنات على الاقل تستخدموها خطره في الشهر، واللي التويوات تاعها تاع l'évier قدم من الاحسن انك تستعملي من 15 يوم 15 يوم هكا باش يطلقوا لك ريحه مليحة وما يطلقولكش ريحه ماهيش مليحة من بعد تقولي من واه جاتني. voilà حبوباتي، بعد ما نقيتهم مليح ومن بعد جيت هنايا باش ندير نرغونو l'évier تاعي باش نرغونو. شوفوا البنات، هذا اللي يجي بالالومنيوم ولا يجي ولا بال inox ولا كل واحد كيفاش يقول، يجي البنات كل tache تقعد فيه صافي، لازم ما نخليوش فيه الماء كامل. يعني كي تغسلي الماء لازم تمسحيه، كي تقطري فيه الماء لازم تمسحيه هكا باش ما يقعدلكش يدلك هذوك les taches ويبان شهب. بعد ما خلصتو هنايا راح نقية مليح، نعاود نشلو ومن بعد نمسحو بشيفونه هكا باش يقعد باه يقعد لي نقي. voilà وشوفوا كيفاش خرج ما شاء الله. من بعد حبوباتي هنايا شوفوا البنات، انا منين يجيب لي الخضرة لازم ندير سلطة تاع زروديه وسلطة تاع ال betterave، نموت عليهم يا البنات. دائما نحي هكا quantité نحطها طيب betterave اكيد، ونحي quantité هكا من الزروديه وشوية نخليها les soupes ولا كش ما طيبت بربوشه ولا المهم اي حاجة، وشوية نديرها سلطة. نموت نديرهم هكا يا البنات. وشوفوا هذه الطريقة يا البنات تخليكم تربحوا الوقت، ومنين تحبي سلطة تجبدي غير من الفريجيدار وديري، يعني طريقه بزاف هايلة. شوفوا هنايا واش درت، حطيت الزروديه تاعي تتفور ولا تغلي كيما تحبوا، هي من الاحسن انه تتفور باش الفوائد تاعها ما تروحش. ومن بعد قطعتها كيما راكم تشوفوا هكا كاريات صغار، ولا تحبوا تخليوها طويلة كيما تاع les restaurants كيما تحبوا. وحطيتها في هذيك الباطه كيما شفتوا. وبنفس الطريقة نزيد ال betterave. ال betterave يا البنات انا نموت عليه. شوفوا الفوائد تاعو لا تعد ولا تحصى، و surtout لفقر الدم. واش ندير لهم البنات هنايا، راح نتبلهم ونخليهم في الفريجيدار. التتبيله تاعي واش نحتاج فيها، درت هنايا الزيت البنات، انا ندير عيني ميزاني، نتوما كل وحده كيفاش موالفه دير. اذا تحبوه ديروا بالكيل، ديروا 5 مغارف في كل وحده، ديروا فيها 5 مغارف تاع الزيت. من الاحسن انكم ديروا زيت زيتون، انايا درت الزيت العادي، وندير ملح فلفل الكحل وشوية تاع الكمون يا البنات. شوية تاع الكمون راح تخرج لكم بزاف بنينه. وهنا جات الكتكوته تاعي قالت لكم حتى انا راني نطبخ مع ماما. قلت لكم ونزيدوا الخل ثاني quantité مليحة البنات. واذا تحبوا القارص يكون احسن، القارص تجيكم بزاف بنينه، انا ما كانش متوفر عندي. ونديروا ثاني واسمو الثوم، ترابيوها ولا تقصوها كيما تحبوا يا البنات، تعطيكم واحد البنه بزاف هايلة هكا. قلت لكم زيت، خل، ملح، فلفل الكحل والكمون الثوم، هذا مكان. تخلطوهم كامل مع بعضهم، ومن بعد ما تخلطوهم تقدروا تزيدوا المعدنوس وتخبيهم في الفريجيدار. وقت ما احتاجتي ديري في سلطة ولا تحبي تاكلي تلقيهم واجدين، بزاف هايلة. تنقص عليك يا البنات هاد التدابير ينقصوا عليك الخدمة بزاف. من بعد حطيتهم في الفريجيدار وجيت هنايا البنات نشارك معكم هاد الكغاطه اللي تجي بزاف بزاف بنينه وصحية اكثر. شوفوا لي هنايا كيفاش جات، تجيكم من الداخل مشمخه، ماهيش هذيك اللي تجيكم شايحه ولا هايلة. وش فيها الوصفة تاعنا؟ اول حاجة قشرت البطاطا وقصيتها كاريات ودرتها في الماء والملح وخليتها طيب. وجدت هنايا les ingrédients اللي راح نستعملهم، وجدت الخضرة، الفرماج، les épices وال poulet تاعي. واش راح ندير هنا؟ نجيب مقلة البنات ولا مرميطه كيما تحبوا، راح نحط فيها شوية تاع الزيت، اذا تحبوا زبدة، انا دايما نقول لكم الزبدة لانه البنات ولا غير تبنن الماكلة. درت هنايا الزيت، اذا تحبوها صحية اكثر ديروا زيت زيتون، ونحط ال poulet تاعي ونخليه يتقلى مليح في هذيك الزيت. voilà هنايا بعد ما تقلى مليح وشوفوا كيفاش يعني تبدل اللون تاعو، نزيد له هنايا الفلفل، كنت درت شوية حلو وشوية حار، ونزيد الجلبانه. شوفوا اي خضار تحبوهم تقدروا تضيفوهم، ما تضيفوش غير البطاطا لانه راح نديروها كطبقه اولى، يعني صاي درناها. ومن بعد هنايا البنات نحط les épices اللي موالفين ديروهم يا البنات واللي تحبوهم تقدروا تضيفوهم. انا دايما صاي دوك تعودتوا معايا les épices اللي نديرهم، ملح، فلفل الكحل، كركم، فلفل احمر، زنجبيل، والملح ما ننساش، والتوابل تاع الدجاج يا البنات يعطيونا بنه هايلة. نخليهم يطيبوا مليح مع بعضهم كيما راكم تشوفوا. voilà ومن بعد هنايا راح نضيف لهم ال maïs كيما شفتوا، ونضيف لهم الزيتون. voilà نخلط ونخليهم يتجمروا مع بعضهم مليح. من بعد نطفي لهم البنات، لازم ما يكونش فيهم الماء، ما يكونش فيه الماء عفوا، هذا الخليط لازم يكون ناشف. وصفة سهلة وتجيكم يا البنات بزاف بنينة، نتمنى انكم تسيوها وتردوا لي بالخبر. voilà هنايا بعد ما طابت لي البطاطا تاعي جيت هنايا نتبلها، درت ملح، فلفل الكحل، زدت الملح يا البنات لانه ذقتها لقيتها مسوسه وانا نكره الماكلة مسوسه. voilà ودرت فيها قلت لكم ملح، فلفل الكحل، ونقعد هكا نرحيها، تحبوا بالفرشيطه ولا باي حاجة كيما تحبوا. زدت لها هنايا morceau تاع الزبدة يعطي لها بنه هايلة وتجيكم خفيفة. voilà شوفوا كيفاش جات. و c'est bon هنايا الخليط تاعي راه واجد، راح نطفيلو. قلت لكم لازم يكون ناشف كيما راكم تشوفوا هنايا راه ناشف خلاص. من بعد نروح نجيب ال moule اللي راح ندير فيه البنات ونبدا نشكل فيه البطاطا تاعي، راح نديرها دوائر كيما راكم تشوفوا. من بعد ندير لها شغل ثقبه في النص ما لقيتش كيف راح نفهمكم. voilà تحبوا البنات ثاني ديروا بطاطا مقلية، يعني حبه تاع بطاطا تقصوها على اثنين، من بعد تفرغوا لها هذاك شغل راح نديروا البنات دولمه، تفرغوا لها يعني من الداخل وتخليوها كشغل قوارب. من بعد تقليوها شوية ومن بعد تحطوها ثاني. هذه مولفه نديرها وتجي بزاف ثاني بنينه، mais انا حبيت اليوم ندير حاجة صحية اكثر، على بها اخترت البطاطا مغليه. شوفوا هنايا بعد ما كملت البطاطا تاعي كامل البنات ودرت فيها ثقبه في النص، جيت هنايا نحط الخليط نتاعي. حطوا الكمية اللي تحبوها، نعمرهم كامل. من بعد البنات هنايا راح نضيف الفرماج. شوفوا هنايا البنات تضيفوا فرماج وحده كيما درت انا، ولا تخدموا la sauce béchamel وديروها فوق هذاك الخليط، من بعد ديروا الفرماج كيما تحبوا، تجيكم في زوج بنينه. انا ما حبيتش هذيك الخدمة كامل صراحة ما بغيتش نخدم la béchamel ومن بعد نديرها، donc حبيت هكا حاجة عادي وحطيتها في ال four يا البنات، وهاي لكم النتيجة جات روعه. voilà وصفة صحية وبنينة، تحبوا ديروا معها une soupe هكا خفيفة، ولا ديروها غير مع سلطة كيما بغيتو. اكيد لازم ديروا فوق هذيك الرشه تاع المعدنوس، انا نسيت. وتجيكم هايلة. شوفوا انا راح نقسم معكم، هي مازالت هكاك سخونة، راح نقسم معكم باش تشوفوها. voilà، والتزيين يبقى اختياري البنات، ديروا كيما تحبوا. شوفوا انا قلت لكم انا كنت رافقتها غير بشوية تاع سلطة البنات وشوية تاع الحميص، هذا ما كان. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تكون عجبتكم حبيباتي وتكونوا استفدتوا منها يا لو كان شوية. والى هنا ما بقى لي نقول لكم بقاو على خير، والى الملتقى بحول الله. سلام.